السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي فقه من أراد به خيرا في الدين ورفع منازل العلماء فوق العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهد لنفسه بالوحدانية وشهد بها ملائكته والعلماء من المؤمنين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبعوث هدى للعالمين وحجة على العباد أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا الله تعالى وتفقهوا في دينكم، فمن يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، معرفة ما أنزل الله على رسوله من الأحكام بأدلتها وما يترتب عليها من ثوابها وعقوبتها، فإنه بمعرفة ذلك يكون متعبدا لله على بصيرة ونافيا لعباد الله في عبادتهم ومعاملاتهم الدقيقة والجليلة. ولا شك أن هذا خير عظيم وفضل جسيم في التفقه في الدين، يرفع الله الدرجات ويجري للعبد عمله في الحياة وبعد الممات في التفقه في الدين. يكون المرء وارثا للأنبياء عليهم الصلاة والسلام في التفقه في الدين، ييسر للمرء الطريق إلى الجنات والوصول إلى رب الأرض والسماوات في التفقه في الدين. يكون المرء من العلماء أهل الخشية لله والمحسنين إلى عباد الله. طالب العلم تحف الملائكة بأجنحتها وتضعها له رضا بما يطلب. فعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع، وإن العالم ليستغفر له ما في السماوات وما في الأرض حتى الحيتان في الماء. وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. وإن العلماء ورثة الأنبياء، إن الأنبياء لم يورثوا درهما ولا دينارا، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. وقال: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قالوا: يا رسول الله، وما رياض الجنة؟ قال: مجالس العلم، وفي رواية حلق الذكر. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أحسن قولا مما دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بارك الله لي ولكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.